Carrière تاعي قوة، خدمها في 10 سنين. Carrière تاعك خردة، حاشا السامعين. حبيت دير كيما انا، this is unbelievable، بالفرنسي معناها impossible. كازاد بزاف عاقل، jamais يحكي على مافيا. 90 كيلو فوق الباك نرفدها صافية. زعما تزبط وجهك باش تبان محلب. انا نونطريني كل يوم باش كي نضرب نقلب. عندك زوج les fans، مدلهم des conseils. انا mes fans يجيو يزهاو في mes concerts. كازاد يحب كاع الناس ويحكي rap familial، mais كي نتقلق jamais نبردي la balle. صح في القلب، هكذا يقولوا ناس الكبار، mais dommage راحوا قعدوا غير الاطفال. كي نبعث لك message شغل ضربتك بفلاش. الراب تاعي في الثقافه، jamais يبان ب les clashs. الراب تاعي داير partout، jamais يبان غير في الساس. Dépasser limites ورونفورسي تملي حساس. الراب تاعي في الثقافه، قوه يكسبوزي، développe الموهبه كيف يضرب rapide ويدوزي. الراب تاعي داير partout، jamais يبان غير في الساس. Dépasser limites ورونفورسي تملي حساس. الراب تاعي في الثقافه، قوه يكسبوزي، développe الموهبه كيف يضرب rapide ويدوزي. في les concerts كي نغني ندخل ب les videurs. الراب تاعي haut de gamme قوه، زيد له شويه hardcore. Jamais قلت وصلت ولا تنخلعت بروحي. مازالني فتحي كيف كنت كيما تعرفني. كرهت من فوق الارض، كاين عباد يعيو. هبط معايا اروح نقعدو سولو. نحب نقعد وحدي باش نكونسونطري، ونحب ال collectif ديما واقف في ظهري. نحب ال manager كي تزعف تعرش لي، قلبها ابيض هكذا بعثها لي ربي. نفرح كي يقولوا لي ايا نديرو des photos. Fier باصلي، jamais نكرو. بيني وبين mes ennemis jamais درت barrière، بالعكس ديما نقول لهم راني fier. Fier ب les amis اللي وقفوا معايا من الاول، jamais ننساهم، قلت لكم راني معول. الراب تاعي داير partout، jamais يبان غير في الساس. Dépasser limites ورونفورسي تملي حساس. الراب تاعي في الثقافه، قوه يكسبوزي، développe الموهبه كيف يضرب rapide ويدوزي. الراب تاعي داير partout، jamais يبان غير في الساس. Dépasser limites ورونفورسي تملي حساس. الراب تاعي في الثقافه، قوه يكسبوزي، développe الموهبه كيف يضرب rapide ويدوزي. مازال عندي des fans بالالاف ما يحبسوش، مادام عندي des ennemis ب les clashs وما قدروش. Big up ال collectif دايما حارين ما يحبسوش. قوة في les paroles، كان تغلط ما يرحموش. Yeah. فتحي كازاد، كازاد prod. This is the crazy.